السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، وتحية طيبة لكل من التحق بنا مؤخرا. في هذا الفيديو مشاهدينا الكرام غادي نتكلموا على المجرم ديال زعيم مرتزقة البوليزاريو، إبراهيم غالي أو إبراهيم الرخيص. هاد إبراهيم غالي هو مجرم من الدرجة الأولى، لأنه الاسم ديالو الحقيقي مشاهدينا الكرام هو الغالي ولد سيد المصطفى. هذا هو السمية الأصلية ديال إبراهيم الرخيص. وهاد غالي مشاهدينا الكرام كتسائلوا من جاتو. هاد غالي هادي كان في الأول ديال طرد الإسبان، أو قبل ما طرد الإسبان كان واحد الإحصاء سميتو لو سوسيو. إحصاء لو سوسيو كان كيحصي سكان الصحراء المغربية. فهاد الإحصاء هادي ما كانش كيتوجد إبراهيم غالي أو إبراهيم ولد سيد المصطفى اللي هو الاسم الحقيقي ديال هاد المجرم ديال زعيم مرتزقة البوليزاريو. هاد إبراهيم غالي هو واحد الاسم ديال واحد السيد من الأصل صحراوي، وكان محصي في لو سوسيو ديال إسبان. ومن بعد ما إبراهيم غالي ومحزوب السيد اللي أسسوا جبهة البوليزاريو كان كيدعمهم القذافي والجزائر آنذاك، بومدين هو بومدين. وكان هاد الصحراوي اللي اسم ديالو الحقيقي غالي كان هو اللي كان كيدعم واحد المجموعة ديال الأشخاص اللي كانوا كيدافعوا على الصحراء المغربية. وقتلوا إبراهيم غالي، هذه أخبار اللي هي موثوقة. قتلوا إبراهيم ولد سيد المصطفى، وقال لي معنا هو إبراهيم غالي هون في هذاك الوقت. ومن تما بقى الاسم ديال هذاك المحصي في لو سوسيو كي يستعملوا إبراهيم ولد سيد المصطفى. هاد السيد هذا كان سميتو غالي، وكان محصي بالاسم ديال غالي، واستغل الاسم ديالو من بعد الاغتيال ديالو من طرف زعيم مرتزقة البوليزاريو إبراهيم الرخيص. وهذا بقى الاسم ديالو، وبقى كي يدخل بنفس الأوراق ديال هاد الشخص اللي قتلو إبراهيم الرخيص. ولأن إبراهيم ولد سيد مصطفى هو من الأصول رحماني، من الأصول رحماني وماشي من الأصول صحراوية، اللي هو كينحدر من مدينة الرحامنة أو من منطقة الرحامنة. هذا هي الحقيقة ديال هذا المجرم ديال زعيم مرتزقة البوليزاريو. وغادي نخليكم مع التسريبات، لأن واحد التسريبات كانت خرجت ديال وزير الجالية الصحراوية في فرنسا، وكان هاد المدعو اللي كان خرج بهاد كان فيديو مصور اللي كان دار التغطية ديالو المرتزق ديال الرادي الليلي. لأن هذا مصطفى ولد سيد الباسير هو اللي فضح هذا الاسم، لأنه كان معهم في هذاك الوقت ديال السبعينات، وكان حاضر في هذاك الاغتيال ديال هذاك الشخص اللي قتلو إبراهيم ولد سيد المصطفى اللي هو إبراهيم غالي دابا. لأن إبراهيم الرخيص كاين حاضر من منطقة الرحامنة، لأن هذا إبراهيم ولد سيد المصطفى هو الأصول رحماني، ما كاين حاضرش من المناطق الصحراوية المغربية. نخليكم مشاهدينا الكرام، ما تنساوش تدعمونا باللايك والاشتراك ضد في أعداء الوحدة الوطنية باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ماني وزير ونكذب على نفسي ونطرح. إبراهيم غالي لاجي دارت القوله مسجل له غالي سيد المصطفى، ما جايته إبراهيم عند رجل لاجي وسجل غالي سيد المصطفى إلى آخره.
بيكم الشعب يريد الاستغلال الشماسين ياكل باس يا اخي. انا عندي سؤال كل مره نطرحون عقب ننساه. سوى لكم هو الرئيس مال قال له غالي، وحسب اللي المعلومات اللي عندي انا هو عنده اخوه قال له ابراهيم حاج. اللي ما فهمت انا على ما يقول له ابراهيم غالي، حتى هو اللي عاد اخوه قال له ابراهيم زين. بعد عندي يطلع حد ويجاوبني. مرحبا. الشعب يريد الاستقلال في 970. مرحبا نفعي يا اخي، حتى انا استغربت قاعد من ذاك الامر قد سولت عنه يا قار. قد والله سمعت عن خالد مد عائله من اهل الصحراء ضرك حالا طالب تعويض والهين قال له ابراهيم قالي قط قالوا عن قلت له ابراهيم قالي والله خلق له بعد شيء حق اوتو ماني عارف ذقيك القصه كان حق والله لا مرده ما يقول عن ابراهيم قالي. هي بعد قطع عن حضرتك خالق مده بعد الطالب بتعويض والهين قال له ابراهيم، وقطع عن الخالق له خالق من ابراهيم قالي مباشره. حسب اللي لحقنا من معلومات عنه قاع عنه يطالب وقاع بديه رقاجين قال ابراهيم الله اعلم. يا نفعي انت السؤال اللي تسول عنه جوابه عند الناس كامله. لا حد باقي قالوا الناس قالوا الفايتين يجنن راسه ما هو مجنون. هاي القيادات كامله ما فيها اللي عنده اسم، كاملين كلها اختار اسم راسه هو وداره. قال بعد ابراهيم اسم ما هو اسم الضحيه قط يقطع هو خنافره والله وذنه ذيك الساعه حاج. ما زالوا هم ينقال لهم الفلاقه، والفلاقه هذه راهم اللي سارقينها من اسم الثوره التونسيه. لا تعرف عند الناس بعد قاع كل شيء عندهم مسروق حتى الاسامي.